افتتحت في محافظة لحج الدورة التدريبية للمعالجة التكاملية لحالات الحصبة والدفتريا والسعال الديكي للأطباء والمساعدين الطبيين. وفي حفل الافتتاح ألقى مدير عام مكتب الصحة العامة والسكان بالمحافظة خالد جابر كلمة استعرض خلالها الوضع الوبائي على مستوى المحافظة، مؤكدا ضرورة تفعيل دور الترصد الوبائي على مستوى مديريات المحافظة من خلال متابعة الحالات المصابة أو المشتبه. وأكد جابر على ضرورة عمل المسوحات والإحصائيات الدقيقة في كل مديريات المحافظة، وأشار إلى أنه لن يأتي إلا بتكاتف الجميع للتخلص من تلك الأوبئة. ويشارك في الدورة نحو 30 متدربا أو متدربة من الأطباء والمساعدين الأطباء الذين يعملون في مستشفيات مديريات المحافظة.